فيديو جديد في قناتي Cuisine تاسا. اليوم طليت عليكم بهذا la vidéo الخفيفة ظريفه، درت لكم فيها وصفه تركيه بايادي جزائريه، درتها لكم à ma façon بامكانياتنا، يعني بامكانياتنا البسيطه. هما يعني جبتها لكم من عند شيف تركي، وهذه الوصفة راهي tendance وما زالت tendance، بزاف قنوات داروها، يعني ماشي قنوات جزائرية ولكن قنوات عربيه. انا شفتها عند الاتراك ولكن هما عاودوها، يعني كل واحد la version تاعو. انا جبتها لكم بطريقتي وبسطتها لكم لاقصى حد. بما انه قلت رانا مع السخانه واولادنا راهم على مقبلين على اختبارات سنويه، يبان نفرحوهم هكا ونديروا لهم اطباق كما هادو يفرحوا بهم. كما قلت لكم درتها لكم بال poulet haché، هما يديروها بال viande hachée. هذه هي خياتي، ولا حبيتوا تشوفوا وصفه ما عليكم غير تبعوا معايا la vidéo. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مسا الخير عليكم ولا صباح الخير عليكم الوقت اللي تشوفوا فيه la vidéo هذه. شو كما شفتوا خياتي، جبت حبيبه فلفل احمر، حبيبه فلفل خضر، وحبيبه بصله تكون صغيره، رحيتهم كامل في ال hachoir، ماشي حتى يولوا لنا ماء، لا يتقطعوا برك. Voilà، ومن بعد نجيبو poulet haché، الكمية اللي حبيتيها، soit ديري صدر soit ديري قلب كما تحبي انتي. تاني كي رحيتو خلطت كامل هذوك الخضرة وهذاك البصل مع ماشي الخضره، يعني الفلفل الاحمر الفلفل الاخضر والبصل، خلطتهم مليح مليح مع ال poulet haché. زدت لهم التوابل، درت انايا توابل، ديري التوابل اللي حبيتيها. انا درت هنايا épices poulet، درت شوية فلفل بيض ولا فلفل اسود كما تحبي، ودرت العكري، لا ماشي العكري الاخر واسمه الكركم عفوا، ودرت الثوم بودره شوية برك. تانيك درت الثوم عادي، كان عندي في congélateur، جبت ملعقة صغيره، وشوية معدنوس وشوية la moutarde. ولا عندكم هنا الليمون تقدري ديروا شويه، انا درت غير شوية تاع الخل، والزيت bien sûr ما ننساوش ديروا زوج ملاعق زيت. Voilà، هذه هي. ونجيبوا الخبز تاع الخبزة تاع الطاكوس. انا هنا عندي الحجم الكبير، الا عندك الحجم الصغير احسن، ولا كما تحبي ديري الحجم اللي حبيتيه انت اللي يخرج عليك. هنا نغطيو كامل الخبزة تاع الطاكوس، نغطيوها كامل بهذا الخليط اللي درناه تاع ال poulet haché، بالاستعانه بالماء، نديرو يدينا في الماء ونجبدو الخليط ونديروه هكا باش ما يلصقناش في اليد تاعنا. نديرو طبقه رقيقه هكا كما راكم تشوفوا فوق الخبز تاع الطاكوس حتى يتغطى كامل الخبز تاع الطاكوس، من بعد نبداو نلويو فيه. Voilà خياتي، هنا صراحة الطبق هذا يجي بنين بنين بزاف بزاف، بشهادة ولادي، انا ولادي عجبهم بزاف. تعرفوا دراري يحبوا هذا النوع من الاكلات هذو، يحبوا هكا الماكلة vite fait مليحه. منين ذاك نديروا لهم حاجة هكا كيما هذا، نفرحوهم بحوايج كيما هذو، ماشي دائما mais منين ذاك هكا نفرحوهم. كما قلت لكم وما يديش الوقت صراحة والله، غير بالخف وجدتو، يعني هكا كي تشوفوا هكا تقولوا ما نجي نديرو ما نجي نكملو، non والله غير دقيقة تكمليه وبالخف يتوجد. هنا في هذا الوقت نكون شعلت ال four على 200 درجه، لازم يكون سخون بزاف بزاف هكا باش يطيب لكم vite fait وما يجيناش هذاك الخبز يابس. نوجدو كامل les boudins تاعنا هكا، انا هنايا خرجوا لي ثلاثة. ندخلوا لهم كامل هذو الاسياخ تاع الشواء. انا هنا درتهم، شفتوا كيفاش درت، انا درتهم كبار ومن بعد كل وحده زدت عاودت قسمتها en deux parce que شفتهم جاو كبار بزاف، ما عجبونيش. كل واحد من هذا ال boudin زدت عاودت من هذا les cigares ولا مانيش عارفه كيفاش نسميهم، عاودت قسمته en deux، يعني درتو قيس اصبع. دوك تشوفوا في la vidéo نوريها لكم قيس اصبع. Voilà، عاودتهم كامل. هنا شفتوا كيفاش جاوني عاليين بزاف، شفتهم عاليين، إبا عاودت كل واحد عاودتو خرجت منه زوج. Voilà، نتمنى تكونوا فهمتوا كيما راكم تشوفوا هنايا، كل واحد خرجت منه زوج قيس un doigt، يعني l'épaisseur تاعو. Voilà، هنايا خرجوا لي ما شاء الله يعني كمية كبيرة كيما راكم تشوفوا. Voilà خياتي، دوك ندخلوهم نديروا لهم شوية زيت من الفوق هكا، يعني غير نرشوهم بالزيت رشه خفيفة برك، وندخلوهم يطيبوا على 200 درجه في الوسط باش ما يتحرقولناش، الا حطيناهم لتحت يتحرقولنا. نخلوهم حتى يطيبوا يحمروا نحيوهم. نروحوا نوجدوا la sauce الحمراء اللي نرافقوا بها هذا الطبق هذا. اول حاجة نجيبو bien sûr المرميطه اللي نطيبو فيها، نديرو فيها الزيت ونديرو فيها ملعقة تاع طماطم مصبره هكذا، هما طراركه هكا داروها وكيما دارها جبتها لكم. voilà هاد la sauce هذه تاع طراركه جبتها لكم كيما دارها، ما خيرت فيها حتى حاجة. ملعقة طماطم حتى نقليها مليح مليح باش تروح لها l'acidité، ومع التقليه هذه كل مرة نزيد الماء حتى تتقلى مليح مليح. ندير لها شوية فلفل كحل، شوية واسمو فلفل كحل، شوية ملح فقط، ما ندير لها والو، ونص كاس تاع حليب. راح تستغربوا لكن هو هكذا دارها parce que الحليب ينقص l'acidité تاع الطوماطيش. كي تشوفها عقدت لي نحيها ونخليها à part. نروحو دوك نوجدو la sauce blanche. la sauce blanche واش فيها؟ فيها كاس تاع crème liquide، نص كاس تاع الحليب، وندير زوج ملاعق تاع fromage fondu، وندير ملح، فلفل كحل وشوية توم فقط، هذا ما كان. وندير فيها ال fromage râpé، ونزيد les fromages هذوك المربعات هذوك اللي يجوا في ساشيات، voilà هذوك نزيد منهم ثلاثة. والفرامج ديري واش تحبي، هنا تقدري تزيدي ملعقة تاع الزبدة، تقدري تزيدي ملعقة تاع الزيت، voilà كيما تحبي انتي. انا ما زدتهاش لكن انتي تقدري تزيدي ملعقة تاع الزيت ولا ملعقة تاع زبدة كيما تحبي. نخلو la sauce هذه تعقد، كي تعقد نطفيو عليها ونخليوها à part. نروحو نشوفوا كيفاش نقدموا هذا الطبق. صراحة قدمته كيما قدموا تقريبا، ما نقولش كيما هو، هذا شاف تركي ماشي كيما هو، لكن قدمته تقريبا كيما هو. كيفاش درت هنا؟ كي تعقد la sauce قلت لكم نحيوها، bien sûr نحيوها نخليوها à part. هنا ديري قبل la sauce blanche تاع الفروماج، نحطوا هذو الاسياخ هكا تاع الخبز الطاكوس، les roulettes تاع الخبز الطاكوس ولا مانيش عارفه التسمية كيفاش نقولها. نرافقوها بشوية تاع فريت. انا les frites زدت درت لها البصل caramélisé من الفوق، voilà. ونزيدو نديرو هذيك la sauce فوق هذو les rondelles تاع الخبز الطاكوس، voilà la sauce هذيك نديروها من الفوق. يعني هو كيفاش دار؟ هو دار هكا كيما درت انا كيف كيف، ولكن هو جاب الزبدة ذوبها فوق النار ومن بعد دارها فوق هذاك الخبز تاع الطاكوس. انا ما حبيتش نديرها لان يعني مضرة للصحة، ما حبيتش، حبيت نخليها كيما راهي، puisque درت لها شوية زيت كي دخلت لل four. نتوما تحبوا تسقيوهم شوية بالزيت ولا بالزبده سقيوهم، انا صراحة ما حبيتش نديرها، بما انه راح ندير لها la sauce tomate علاه ندير الزبدة ولا ندير، هو دار الزبدة ولا المارغرين مانيش عارفه. دارها فوق النار حتى نذابت، بدا يسيحها فوق هذو les rondelles هذو، وبدات شغل هي وهي تغليه. المهم انا قدمته، درتها لكم ب la version algérienne، درتها لكم بال poulet haché ماشي ب la viande hachée باش تكون في متناول الجميع. شفتوا راه هذيك la sauce راني نحطها من الفوق هكذا، يعني هما قدموها هكا. يعني قلت لكم هذا طبق تركي، كاين حاجات ما غيرتش يعني بزاف، غيرت فقط ال poulet haché، هو دار ال viande hachée. اما الطريقة كما وما درتش الزبدة اللي دارها هو فقط، اما الحوايج واحد اخرين كامل كما دار هذا الشيف التركي، كما يعني صراحة هذه la recette كما داروها هما جبتها لكم. والبنه بلا ما نحكي عليها، البنه واش نقول لكم صراحة، انا ولادي ياكلوا ويشكروا، والله والله ياكلوا ويشكروا، عجبتهم بالبزاف. غير جربوها وديروها لولادكم، يستاهلوا quand même، يستاهلوا هكا مرة مرة على مرة نقلشوهم ولا لا لا. كما قلت لكم هذا الطبق يتقدم هكا، ديري la sauce blanche من الاول ومن بعد ديري الاسياخ هذو ومن بعد ديري la sauce tomate، وقدمتو مع les frites. هما هكا يقدموه صراحة. نتمنى la recette تاع اليوم عجبتكم، وإلا عجبتكم كما دائما نقول لكم بارطاجيو لنا les vidéos خياتي، ادعمونا شوية. والله راني نتعب باش نجيب لكم يعني المحتوى يكون نظيف وتحبوه. هكا وصلنا لنهاية الفيديو، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.